اسم محمد من اول الان ما ياخذ فلوس. يجي يمنا، قال إيش اسمك، شنو خير؟ قال اسمي فلان. قال جيب 2000 دينار. قال ليش يسأل اسمي؟ قال اذا اسمك محمد ما ياخذ فلوس. هاي والله هاي خوش حكي، هاي اول مرة سامي لي حكي. أنا خياط بالزبون جاكيت إلا هسه شوي شوي صار تطور، صار ماكينة، صار موتور، هيك شغلات صار، الحمد لله والشكر. خيطت إلى هسه الحمد لله والشكر. 45 سنة أنا خياط قديم. كان خياط ما كركوك ما كان خياط، 4 5 خياطين هذول هم قديمات، هذول هم قديمات خياطين. إلى هسه الحمد لله والشكر، من زبون جاكيت إلى بنطلون قميص، دشداش و بنطلون قميص خيط هسه. خيط أنا كل من رحماوي يجي، من إسكان يجي، من ترى بغداد يجي، من حي العسكري يجي، جنوب الشمال يجي يمنا، ما أدري شنو قضية، ما أدري أنا ما قال عنده خياط رحماوي 50 خياط، رأسا يجي يمنا، قال هاي اسمه شروال مال يسوي شروال. يجي جماعة عربيين، يجي إخوان دشداشة طويل قصير عريض شلون نقول سوي شغله مال العرب. بعدين مال جنوب شو اسمه مال الشمال شروال مروال يجون يخيطون نفس الشيء، ما عنده معنى ابد. يجي التركمان زبون يخيط قميص، هم دشداشه خيط يلبسون، يعني التركمان هم يلبس دشداشه. اي ويا عرب نفس الخياط.